الترجي كمل تحضيراته في لواندا المقابلة غدوه ضد بريميرو دي اغوستو. اخر اخبار الترجي والتشكيله اللي باش تكون حاضره غدوه تجي من عند مبعوثنا الخاص اسكندر ابراهيم. اسكندر، مرحبا بك. مرحبا بك ثاني، مرحبا بكل من يسمع فينا على موزايك FM. نحكيو donc على الترجي واخباره اكثر شوية من 24 ساعة من مقابلته غدوه ضد بريميرو داغوستو. اليوم الملاعبيه كانوا قاموا وحدهم، يعني عملوا réveil libre، عملوا زاد من بعد brunch مع 11 نتاع الصباح، او كان منه فطور ومنه فطور الصباح، بالطبيعة وجبة واحدة بما انه التمارين باش تبدا فرد التوقيت نتاع المقابله، يعني مع ماضي 3 بعد اقل من ساعة بالطبيعة من توا في ملعب المباراه. نذكروا ستاد كوكيرس. اللحظات هذه ال groupe موجود في ال car في اتجاهه للملعب وين باش يعمل اخر لمسات التحضيريه الماتش غدوه، وين يهبط زاد الترجي بتشكيله ما تختلفش في الحقيقة على المقابلة الاخيرة في البطولة ضد الشبيبه، شبيبة القروان. التاكيد من عند اسكندر القصري، المدرب المساعد للترجي. 90% l'équipe هي بيدا، 80%. donc على مستوى حراسة المرمى معز، في الدفاعيا عندنا خليل وسامح معنا على اليمين، وفي l'axe عنتر ودواجي. donc les deux pivots هما تراوي والملهي. donc على الرواق الايمن عندنا افول، ايهاب المشاكني كنفيدني. بقى انا اشكال صغير صغير معناها على مستوى راس الحربة ومستوى الرواق الايسر، vu les blessures اللي تعرضوا لهم اللاعبين هذوما. حسب ال dispositif هذا، يعني اسكندر، الترجي جاي لهنا باش يلعب على الانتصار، جاي باش يلعب شي مركي؟ اكيد الترجي معناها فرصته موجودة في لواندا معناها بشكل جيد. معناها احنا جايين باش نسجلوا اهداف، باش ننتصروا، ولو ان المباراة هذه تلعب على شوطين، لكن احنا معناها عاقدين العزم على التهديف معناها في لواندا وعلى احراج المنافس وارباكه وما نخلوش حتى فرصة باش ينجم معناها يدخل في المباراه. اسكندر القاسي، المدرب المساعد في الترجي الرياضي التونسي، والتشكيله اللي باش تكون حاضره غدوه. اسكندر، حكى القصري على زوز غيابات، مازالوا مش متاكد مدى جاهزية هيثم جويني، ايضا يوسف البلالي. حسب رايك اسكندر وانت قريب من المجموعه، مدى جاهزية الملاعبيه هذوما؟ يعني هو مجرد تخوف؟ هل انه صعيب كانوا يكونوا حاضرين؟ حسب رايك شنو نجم يكون؟ حسب ما حكينا قبيلة شويه، يعني فهمي مع الزوز ملاعبيه، ممكن يوسف يقول لك انا حاضر، ان شاء الله نكون موجود في التشكيله، تقعد اختيارات مدرب. كيف كيف بالنسبة لهيثم جويني، كيف يقول لك انا جاوزت المخالفات نتاع الاصابه، وهذا ما اكدونا زاد الدكتور ياسين بن احمد. نجم نقولوا فاهم انه الكلام 99% باش يكونوا موجودين الزوز ملاعبيه هذا. ممكن فما مفاجاة نتاع اخر وقت، اذا ما حبش ياخذ الاطار الفني ال risque، يخاف شويه، يقول لك انا نخلي جواراتي مضمنين لاخر الماتش وحتى يضمنهم للماتش نتاع ال retour. donc هذا بالنسبة لل groupe، هذا بالنسبة للتشكيله. فما زاد اجتماع بين الملاعبيه والاطار الفني باش يكون مع 6:30 نتاع العشية قبل العشاء وبعد التمارين بالساعة والدخول في اخر مراحل التركيز اللي تسبق الماتش ماضي 3. نذكر فما اجتماع فني، اعضاء الكاف كالعادة ومسؤولين من الزوز فرق، باش نتعرفوا على les tenues نتاع الزوز يعني فرق، وكيف كيف تاكيد رسمي للوقت والملعب نتاع المقابله. donc حتى لتوا الامور ماشية 5 على 5 بالنسبة للترجي. ان شاء الله تكون اخر لمسات يعني تخلي الترجي حاضر مقابله غدوه، ماتش الترجي وبريميرو داغوستو، نذكر لهنا في لواندا في ملعب كوكيرس، غدوه بداية من ماضي 3 بالتوقيت المحلي، ماضي 3 زاد بتوقيت تونس. مبعوثنا الخاص اسكندر ابراهيم.